انت ليش هيك عم تعملي رنيم؟ انت ما فيك تمرقي لي يوم واحد بالحياة ما يكون في نكد. وليش هيك عم تتنتوري بخلقتي؟ لأن مليت، مليت منك ومن عيشتك المقرفة. مليتي؟ من شو مليتي يا رنيم خانم؟ من كل شيء. مو هلا حكيت معك قلت لك البسي اواعيكي لحتى اخذك لعند اهلك تغيري جو؟ هلا ببيت اهلي بدي غير جو؟ لك انت ايمت بدك تحس فيني مرة وحدة بهالحياة؟ ايمت؟ انت ملاحظ حالك كيف عم تتصرف معي يا سار؟ يعني نحن ما رح نخلص من هذا الموال يا رنيم. لك انا بشو وانت بشو. انا ايمت بدي احس حالي متجوز وحدة فهمانة مقدرة ظروف جوزها وطبيعة عمله؟ ايمت؟ ها؟ انت عن مين من اهلك ورتاني هذا الغباء يلي عم شوفه قدامي؟ انتبه على حكيك يا سار، انا وكل عيلتي بنوزع فهم على بلد. شو بك؟ كسر ايدك! انا ماني عنصر عندك بالفرع، فهمان؟ صح كلامك، انت مانك عنصر عندي بالفرع، مزبوط. بتعرفي شو؟ انا متجوز مرة نكدية بنت شوارع. لك انت، لك انت جنس الانوثة الله مو عاطيك اياها. نزل ايدك، انا بعرف حالي منيح، ماني ناطرة رأيك. إيه خليكي معناتها مابوري هون بالبيت، إن شاء الله 60,000 عمرك ما تروحي تغيري جو. يلعن أبوكي، على أبو اللي جابك، على أبو الساعة اللي شفتك فيها، تافهة حقيرة نكدية. وليك أنا عم تضربني يا يسار؟ لك الله يلعن الساعة.